السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عرفت راسي غبرت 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 على القناه، غبرت بزاف نيت، وصراحة تكاسلت. وليت كنعكز على المونتاج والتصوير، كيدي الوقت وكل شيء، ولكن غادي نحاول ان شاء الله، غادي نرجع ان شاء الله بحول الله. بالنسبة لهذا الفيديو راه غادي يكون بعض اللقطات، المهم صورت لكم بعض اللقطات التحضيرات ديال العيد وصافي ان شاء الله، باش غير هكا باش نعاود نرجع لكم ان شاء الله. كنتمنى نواظب. بعدا مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله باش ما كتمناو بالصحة والرزق والتيسير. اي واحد كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه. المهم كيف ما قلت لكم غنصور لكم غير بعض اللقطات ديال داكشي اللي كنت كندير وهكا، وبغيت نيت نطلع لكم. شحال هادي صراحة توحش انني نصور هكا شي فيديو، ندير ليه مونتاج ونقادو ونهضر. صافي، هنا بالنسبة للتحضيرات كيف ما قلت لكم، هنا صاوبت البسبوسه، غادي ندير لها واحد الكريمه. بالنسبة لهاد الكريمة ما عرفتش déjà غتلقاوه يمكن في la chaîne، sinon راه ساهله. بالنسبة هادي راه بسبوسه عادية اللي كديروا بالسميده، البيض وسنيده، بسبوسه راه باينه. هنايا كنسقيها بالليمون. وبالنسبة للكريمه راه تيكون فيها نص لتر ديال الحليب، 2 معالق كبار حتى ل3 ديال المايزينا، نديرو كاع 3 كبار عامرين ديال المايزينا، وكديروا سنيده على حسب الذوق، يعني ديروا الذوق اللي نتوما باغينو. وكديروا يا اما sachet ديال الزهر، الا ما عندكم sachet ديال الزهر كديروا vanille. هنايا كتخلطوا حتى كيعقد، من بعد كنحيدو من فوق البوطه، راه ما صورتش التفاصيل. من بعد ملي كنحيدو من فوق البوطه داك الحليب والمايزينا، ملي كيعقد كندير ليه purée ديال ال framboise وتندير ليه الجبن. جبلي، الجبن كناخذ غير النص ديالو، ديك البواطه ديال جبلي كناخذ غير النص ديالها وصافي. كنعاود نخلط مزيان بال fouet هكا، كنخلطو غير هكا بال fouet، صافي حتى كيتجانس بحال هكا، وكنكبو فوق البسبوسه. وهنا زدت ليه les framboises. وهنايا صافي لقيتوني هنايا كنقاد نستف الحلوة. هنا راه بالليل، هذا بالليل شي 2 الليل واقيلا هنايا. المهم كنحاول نقاد كلشي عاد كنمشي نعس، يعني كنقاد كلشي في الصباح، كيبقى ليا غير اللي غادي نسخن اولا اللي غادي نمشي. وصافي هنا بعد ما ساليت غادي نوجد اللبسه ان شاء الله اللي غادي نلبس. بالنسبة لهاد اللبسه هادي كتسمى مخور اماراتي، كيجي من الامارات. هادو البنات راه كيجيو على شكل ثوب وفصلتو، كيجي بالشال ديالو. وبالنسبة للبنات اللي غيبغيوه دابا نوري لكم في الاخر كيفاش كيجي في اللبسه، كيجي خطير في اللبسه ديالو. بالنسبة لهاد المخاور هادو اللي بغاوهم البنات يتواصل معايا، راه كنجيبهم من الامارات، وقريب ان شاء الله غادي نعاود نجيب quantité، déjà تبعت هذيك la quantité اللي كنت جبت، غادي نعاود نجيبهم وغنجيب حتى العبايات. اللي بغاهم يتواصل، وراه دايرة الثمن ما كاينش بحال هذاك الثمن اللي دايرة انا، ما كاينش في السوق. الا سولتو على المخاور غادي تلقاو الاثمنه طالعه بزاف. وبالنسبة للعبايات ان شاء الله تا هما غادي نجيب شي عبايات يكونوا زوينين ان شاء الله لهاد المناسبات. وصافي هي الطبيله ديالنا وجدات. المهم هنا راه كنا مجموعين، يعني ماشي انا هادشي كامل انا اللي درسو باش تكونوا تقولوا هادي راه حادقه ولا، يعني كنا مجموعين كل واحد وشنو دار. وصافي هذا ما كان. بغيت غير نعاود نرجع نقاد المونتاج ونهضر شي شويه. شحال جاني شي شكل عاوتاني، جاني صعيب انني ندير فيديو حتى شحال هادي. المهم هنايا راه كنحاول نوريكم هذا المخور كيفاش كيجي. المهم غادي نخلي لكم بعض اللقطات في الاخر، غادي نخلي لكم كيفاش كيجي. ايوا هنايا غادي نمشيو نكملوا المهمة ديالنا باش نديروا التقليه اولا الدواره. بالنسبة للتقليه البنات، الطريقة اللي تندير لها، كنشد البصله مع الثومه وتندير عليها، تنشحرها غير واحد شوية وكنزيد ليها التقليه. بالنسبة للتقليه كنحاول نخليها تشحر بوحدها حتى كتطلق الماء ديالها. كيعجبني انني نشحرها هكا، كاين اللي ما كيشحرهاش، انا كيعجبني بحال هكا كتشحر بحال كتعطي المذاق اكثر، وحتى كتطلق الماء ديالها بزاف وعاد كنبدا نزيد لها في العطريه ونزيد لها. المهم حاولوا شوفوا التقليه، خليوها هي، ما تكثروش ليها بزاف، خليوها هي تعطي المذاق ديالها. وواحد القضية بالنسبة للتقليه، باش يكون بنينه ما ديروش فيها مطيشه نهائيا، ديروا فيها واحد فاش تقرب طيب وتسالي زيدوا لها واحد شوية ديال المطيشه ديال الحك فقط، واحد المعلقة ديال مطيشه الحك، يعني ما ديروش المطيشه العاديه، هذه كتخسر المذاق ديالها. وصافي خليوها، راه كتجي بنينه بنينه، صراحة جات بنينه. بالنسبة للتقليه راه كندير فيها كلشي، كندير حتى فيها حتى الريه، يعني كنطرف هاد الريه وهذا، كل واحد كيفاش صراحة كيفاش كيدير ليها. المهم غير بهاد الطريقة هادي، وديروا فيها حتى طرفه ديال الحامض مصير. وهاد الطريقة اللي كيف ما قلت لكم، ما ديروش فيها نهائيا المطيشه، ديروا فيها واحد شوية ديال مطيشه ديال الحك اولا concentrée، هذيك تزيدوا واحد المعلقة فاش تقرب الطيب. وصافي، تنقول لكم بالصحة والراحة ونتلاقاو في فيديو اخر. هنا غير بغيت نوريكم المخور كيفاش كيجي ملي كيتلبس. صراحة كيجي زوين انيق في اللبسه ديالو، تعطي واحد اللمعة زوينة. هاد المخور راه كيف ما قلت لكم راه كيجي من الامارات، كنجيبوه من الامارات، واللي بغاهم يتواصل معايا. يلا نخليكم مع فيديو اخر ان شاء الله، ونضرب لكم موعد مع فيديو اخر ان شاء الله، ما نغبرش هاد المرة، وشكرا على المشاهده.